مرحبا يا شباب. اليوم عندنا علاج توليندي عبارة عن كبسول جيلاتيني طري. هذا العلاج يستخدم عدة استخدامات في آن واحد. يعني إذا مثلا عندك قحة وحساسية وسخونة ورشح، فهذا العلاج راح جدا يفيدك. مثل ما تشوفون يستخدم للسعال والاحتقان الأنف والتحسس وخافض الحرارة، وأيضا يعني علاج جدا ممتاز. يعني تقدر تستخدمه 3 مرات باليوم على شكل كبسولات شفافة، شلون الأوميجا 3 اللي هي الزيتية. استخدامات 3 مرات باليوم. يعني طبعا هذا للبالغين، يعني مثل 12 سنة فما فوق، 15 سنة فما فوق. يعني بدل ما مثل تستخدم شراب قحة او حبوب مال السخونة يعني يصير عليك هواي، فتقدر تستخدم كبسول مال التهابات. وعلاج هذا توليندي راح يخلصك من جميع اعراض الحساسية والقحة والسخونة والانسداد الانف اللي هو او التحسس الموسمي. فاذا عجبك الفيديو سوينا لايك واشتركوا في امان.